Salvo to the world and back. Back. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. بين الظروف والمشاكل تطفى تصحى قلوب تتبدل كي الايام. واحد ما عاش اللي عديته ويضريت اللي حبيته كي جوتم. صولو نهار الفرحة بكيته واللي قاسني بضحكة نسيته فات منام. اللي بعني بالغالي اشتريته كي طاح من عيني مديته قد كلام. إيه وتشوفوا واش تبدل. غيثة تبدل ياسر. لقيتيه وقتيه وين؟ عندها شهر مرة كان عند نصر في الصالة ولا يونتريني. تبان لي تاب. ما سقسيكش عليا دودو. الوحيد اللي ما جبدليش عليك يا زين. عنده حق. ولا ينطق الراها. صح. نشفى قبل يقول لك عبد الرحمن. اشفى نحن ننجحوا ويدبلي ويدبلي ياسر. كي نكريكو طالع classe كي نبريكو. كان ديما يقعد l'arrière ويقعد من l'arrière وحده. شوف ايه بصح توحشتو يا تودو. تبان لي ما توحشكش يا زين. صح. جاب الباك قال لي قبل ما يخرج من الحبس. جاب الباك؟ قبل ما يخرج من الحبس جاب ال bac oui. ولا يعرف يقرا؟ تبان لي او جاي بروحه شوي. يونتريني ودا الباك. بصح قعد calme. هذيك هي هوايته. نعرفو انا. تعرفو. قول لي اني خايف من عملتك. شو تعرف؟ خايف من عملتي يا؟ عملتك. وانت مش خايف؟ عندي علاش راح نخاف؟ راك تشوف اللقطات ولا مش قاعد تشوفها؟ واش تفكرك 2013 هذي؟ ايش تفكرني؟ فكرني في 8 سنين انا هو المحبوس مش هو. انت هو المحبوس. لازمك دير حل لعملتك. صح لازم ندير حل. ما غلطتيش. خاطرك شكون ما ديرش حل وجهك يروح كيما وجه رباب. تشفال وجه رباب. وذاك هو اللي خايف منه حتى انا. خويا انا وجهي beau gosse. انا نسكت ما نحكيلوش. مش نحب وجهي يفزد صاحبي. صافي انت خايف على وجهك ومش خايف على وجهي وعلى روحي. وليت حاجة نرقد بها ونوض ديما. نرقد ونوض بالحكاية ذي. دير حل. ندير حل. اخزر فيا. قل لي. حبك تعاوني تو. كيش ما نعاونك تحرق؟ تتمهزى بيا انت. مانيش نتمهزي بيك زين وذاك حلك الوحيد. راكش انا خايف عليك انت وخايف على صاحبي. انت تموت وهو يرجع للحبس. امنيتي واحدة درك. حابة تجيني chance ونتقابل انا وياه ونحكي له الحكاية اللي في قلبي. الو. عمي عبد الحق. زين ولدي روحت ما لقيتش غيث في الدار. خرج من الدار يا ولدي. شوف ترى على غيث. تو نخرج ونفركتو عليه. الله يسترك يا زين اخوي، بارك الله فيك ولدي الغالي. صح ولدي صح. هاي جاتك la chance ما طراتيهاش. روح فركت عليه وحدي. نوض حوس على الراجل. يا هاي تروح تفركت عليه. قلت لك مانيش حاب وجهي. ياك تتكيف يا توت، حلال عليك وحرام عليا. ضمومة ولدها تخليني ندير واش نحب. صح. صباح الخير يا ماما. الليلة فات ليلي زرقت الشمس. عندي مدة ما شفتش الشمس. الشمس تاعي غربت من اللي متي انت، ما زدت شفت نورها. الحاجة اللي قعدت في قلبي اني ما حضرتش لجنازتك. يا درا قداش واحد حضر فيها، يا درا شكون جا عزز يا عبد الحق. توحشتك ياسر ماما. بقيت نخمم كيفاش راح نقابلك. حبيتش نشوف قبرك ولا نشوفك تحت الترابص. صعيبة ياسر، صعيبة ياسر أميمتي. توحشتك، توحشتك ياسر. صح انتي غدرتيني. انا قالوا لي امك مريضة وجيت نطل عليك، بصح خليتيني ما خرجت. انا خرجت ودرتها في ظهري وقتلتي روحك. عليها ماما، عليه. كانت تصور في الدار بلا بك انتي، قداش موحشة وخايبة وظلمة. شمسك ما غربتش، غطتها غير شوي غيوم صاحبي. بالعكس هذا وين شرقت. هيا نوض صاحبي. حتى انا كنت نحسب فيها سحابه وفايت، بصح على ما نظن طولت. شبيك ما طليتش؟ قلت صاحبي دوك يطل علي ويقول لي كفارة. غيث سامحني يا غيث. علاش راه نسامحك؟ كل واحد وظروفه في الدنيا دي. اي نخرجوا لبرا ونحكوا، خلينا نخلوا الحرمة تاع الجبانه. اي يا غيث تعلم قد توحشتك. مقبرة تاغدة فيها وسخ كبير، ان شاء الله يعودوا ينظفوها شوي. ان شاء الله. غيث. نعم صدقني حشمت منك. ما عندك علاش تحشم، صدقني. اي مولاها ربي وصاي. ما قدرتش حتى راسي نهزه قدامك. حبك محسسني بلي راك داير حاجة، على حساب هضرتك حسيت بلي راك مخبي عليا حاجة. هو من حقي اني نلوم عليك على انك ما جيتيش ليا وقلتي لي كفارة ومنه. عادي عادي، كأنه ما صرا والو، ما تقلقش ياس. توحشتك يا غيث وما قدرتش يا غيث، خطر لا غالب كما قلتي ظروف. تفرج في المسلسلات ياسر، انت باين فيك طافر ياسر. فك عليك، خلي الدنيا تمشي، خليها ترولي. بصح عمي عبد الحق قلق عليك ياسر، عيط لي في الليل وقال لي بلي غيث راهو خرج من الدار. تقوليش بعثك تفركت عليه؟ بعثني ياه وبيت لي complet فركتو عليك وفرحت والله، فرحت كي لقيتك، وحاجه اللي زد ما فرحتنيش لقيتك يعني في الجبانه. درك كيما كنتي صغير ما تعرفش تهضر، مانيش نرضى في صبعي باش تخاف عليه. كنت عند يما طليت عليها، درك راني مروح. وين رايح يا غيث؟ مروح. وعلاه مروح؟ غيث ديما ما تحبش تقعد معايا، ما فهمتش عليها غيث. الله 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 على الرجالة تاع الزمان، لحساب العمس رباك بايت لي في الجبانه. كنت نطل على يما فيها عيب عيب. هاني خايف عليك ليل كامل وانا خايف عليك، بنت فرقت عليك حسبيه. وانت حسبيه متوحش يما. انا مش حاسس بيك، ما بديتش نخمم فيك. هو حبس ارحم من الشيء اللي راني فيه درك. درتي فيا رايك يا غيث، وليت حاسس روحي غريب في الدار. جايبني غير العار انا. كان جايبني غير العار، خليني نخرج. وين راح تخرج؟ العار. ارواح ارواح ارواح. واش بيك؟ يا انا ما نضربكش. بايك ولا مش بايك؟ واخا انا نسيت. انا خاف في مصلحتك. انا نهضر معاك. مش عارف انت ما كانش يجيبني شخطوره للدار. كانت complet يهدر عليك. يا ولدي انساها انساها، او همي فيك انت. انا درت وما زلت ندير على جالك. وش بيك؟ انت راجل راهي دارك. انا خيرتك انت غيث، افهم، خيرتك انت، انت ولدي. اني بيك نحبك غير الخير. عيد نفهمك على بالك. ما تفهم والو والله. حس هذه الاشياء وتضيق علي. يحاول تخرج من المحنة اللي راك فيها، بدل حياتك. ابدا صفحة جديدة يا ولدي، ابدا صفحة جديدة. هو فارس الخياط، صدقني والله ما يبخك. هو انسان ناس ملاح لويز دن، والله يتهلا فيك ويمدلك من قلبه. والله ما يبخل عليك غيث ولدي. تعلم بيتي، جيب بيه مصروف. راني نخمم فيك. عبد الحق، راني نحكي معاك. وين؟ واش درنا في حكايتنا؟ ما حكيت معاه ولدي غيث، مش متقبلها الحكاية هذه خلاص. غيث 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 غيث، صباح غيث، العشية غيث، الوقتاش غيث هذا ما دخل في حياتي انا وياك. ما تنسيش راه ولدي. في بالي ولدك، بصح حكايتي انا وياك راهي طولت. تمسخر بيا 3 سنين وانا وياك، الناس كلها شافوني معاك. على بالك بلي راهو كان في اعاده تاهيل، وعلى بالك déjà ك المدة ذيك كل واش كان صاري. ما تخلينيش نبقى نزيد نعاود لك انا من كرد. ولدك شوف حكايته، خرجوا من الدار. توش بيك يا ربي؟ وش بيا؟ تديري يا ربي في بالك. وش بيا؟ وحطي في بالك بلي راه الطفل هذا اللي تحكي عليه ولدي، من صلبي، راهو من دمي، راهو لحمي ودمي. وش بيك؟ في بالي ولدك. يتربح. وش بيك حكمتها؟ هابا هابا هابا. ولدك خرجوا من الدار، قلت لك ولدك لازم يخرج من الدار، لازم انا وياك نتزوجوا صفة. وانا راح نقول لك بطلت خلاص من العرس. باهي بطلتي؟ بطلت. تمسخر بعد 3 سنين جاي تقول لي بطلت؟ ولدي ما نقدرش نتخلى عليه، فهمها هذا. توش بيه؟ ما تقدرش تتخلى على ولدك، وانا واش؟ انا وشي في الحكاية هذه بالضبط؟ انا في المحل قلبي شوف، انا اللي عندي قلت ما نقدرش نعيش معاه. خرجوا، كاين برشا حلول، خرجوا لدار خالو، دار جدو، خليه يروح يشوف حياته. نقول لك حاجة، انا ولدي عزيز عليا، ça va كي مكة، ولدي عزيز عليا وما يهونش عليا خلاص. déjà ذاك يا حتى نستنيت من غيابك عيت، كل يوم نقول يصون التليفون. واني درت شوي la sieste، راني هابط la salle. تكنيك تخدم بها وغالط. كيفاه؟ تكنيك اللي تخدم بها وغالط. تكنيك تاع ضرب؟ بصح الضرب يقعد ضرب، يا لو كان يختلف ال technique. Même تكون champion، على بالك بلي الغدرة طيح KO. انا ما تجيش ديما لل salle، تجي تضرب شوية ال salle، تعرق، تروح. عندك حق، انا نجي غير كي نقلق. باش نضرب شوية ال sac باش نديفولي، مانيش دايرو but انا. انت هو اللي دايرو but، انت هو اللي راح تنجح في ال domaine هذا ان شاء الله. ان شاء الله. نقولك حاجة ولدي، راحت القلق. Bye bye. غيث يا غيث، كاش ما فهمتي من الهضرة تاعو؟ بن bizarre شوي. غيث هو وصل كيمك ما يتلامش مسكين، كان متعلق بأمه ربي يرحمها. ربي يرحمها. هاي الخيط وين؟ تكنيك تاع ضرب، بصح الضرب يقعد ضرب، يا لو كان يختلف ال technique. Même تكون champion على بالك بلي الغدرة طيح KO. وانا مكلمي روحي قولي شكون اللي حابني، ما في تصوير مصورة نعيشها comme اللي فاتني. Je pense que la période عدت والدنيا كواتني، معليش سامر شمي معاك سامي قراتني. وانا ندور في نص الليالي دنيا ظلمة، كل ما نحط يدي على حاجة تولي محرمة. صبر في روحي مع الايام يا قلبي كلمة، دارتها الظروف زادتها الايام. كل يوم نقول وقتاش يخلص المنام، واش اللي بينا عايشينها تقول افلام ما كانش امان. ويا الميمة حالي حال معذور في كلامه، في حياتي غبينا رب العالم العالي مقامو. شحال قاسينا ورشانا زمان، قلوبنا مسكينة دارت لا من عياها الامر. شفنا وملينا وقت اللي دارها بيا غبر، والله ما نسينا ولا لينا سال. راني في بلاصتي غير ندور، سلكها الغربة نقطع البحور. ماني طمع نولي للور، يما هنايا راني مقهور. وندير الراي مرتاح في بالي، وما ننساش قاع واش جرالي. سلامي عليك يما سلام الغالي، خلي دعوك ديما في بالي. دارتها الظروف زادتها الايام، كل يوم نقول وقتاش يخلص المنام. واش اللي بينا عايشينها تقول افلام ما كانش امان. ويا الميمة حالي حال معذور في كلامه، في حياتي غبينا رب العالم العالي مقامو. شحال قاسينا ورشانا زمان، قلوبنا مسكينة دارت لا من عياها الامر. شفنا وملينا وقت اللي دارها بيا غبر، والله ما نسينا.